وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نشكر نادي الزومة على إتاحة الفرصة، كما نخص بالشكر أستاذنا محمد البدوي، أستاذنا في المرحلة الثانوية، والشيخنا محمد كرار القرأ القرآن ده راجل ده دفعة. كنا في الطابور طوالي بنشارك في الطابور في سنة أولى وفي سنة ثانية وفي سنة ثالثة، فنسأل الله جل وعلا أن يجعل هذا الجمع مرحوما، وأن يجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، كما نسأله جل وعلا أن لا يجعل فينا ولا بيننا شقيا ولا محروما، إنه ولي ذلك والقادر عليه. هسه يا جماعة، لو كان في فنان هنا رأيكم شنو؟ النادي مليان فل. معليش، أنا المحاضرة مفترض ما أبدأ كده، وما معناها إنه أنا بعين لعدد الناس، لا. ممكن زول واحد يكون معاك مركز. اشتغلنا في منطقة الأراك، مرات الجامع يكون فيه 7 نفر، ندور في ال7 ديل. ما بنجي نقول والله إلا شنو الناس يكونوا كتار، لا. لكن نحن لأنه يا جماعة في خلل في التربية، نحن بنقول لولادنا شنو؟ يا ولد، جبت العيش ولا لا؟ مشيت الفرن ولا لا؟ جبت اللبن ولا لا؟ صح. لكن لقمان قال يقول لي ولد شنو؟ يا سلام، وصية غالية. قال له يا بني زاحم العلماء بركبتيك. يا ولدي أقعد مع العلماء، فإن الله جل وعلا يحيي القلوب بكلماتهم كما يحيي الأرض بوابل المطر. شوفوا الكلام ده غالي كيف. الآن في خلل في التربية، معليش، لكن ده واقع. والمحاضرة دي عنوانها أنت المعني. قاصدين منه أهم شريحة في المجتمع، شريحة الشباب. ويا جماعة الشباب ديل عندهم مشاكل كثيرة خلاص، والله العظيم ممكونين تب. نحن الواحد متغطي بالبطانية وراقد وما عارف الناس ديل عندهم مشاكل قدر شنو. الشباب نسبتهم في العالم تقريبا 70%. عليك الله، 70% يروحوا ساكت. نسبتهم في السودان تقريبا كم 40%.
معناها الشريحة دي شريحة مهمة في المجتمع، لكن مرات تلقى العالم في المسجد أو الداعية إلى الله شايد في وادي، والشباب مشاكله شنو؟ في وادي تاني. مرة عندنا طالب في المدرسة، أنا فطرنا، قام جاء شايل الإبريق وقعد يغسل لي كده، قلت له إن شاء الله ربنا ينجحك، قال لي آمين. قلت له ربنا يعرس ليك، قال لي آمين. يعني آمين لما قلت له ربنا يعرس ليك شنو؟ أداها كده آمين قوية. ده معناه شنو الشاب ده؟ معناه ده يتزوج. انتوا براكم عارفين الحاصل شنو في البلد دي. دي مشكلة دايرة حل. الآن في شباب 24 ساعة صابها في المصطبة أو في الليستيك أو جنب العمود. أنا قلت لهم صابينها السنة دي والسنة الجاية والسنة اللي بعدها، والله تجيكم بواسير. الزول تلقى قاعد. هسه أنا مرة جاي سايق الموتر وماشي، لقوني جماعة قاعدين طوالي بلقاهم قاعدين بعد المغرب بعد العشاء وممتحنين. انت عارف انا سألت نفسي، قلت الأبو وينه؟ والله سبحان الله تعاين كده تلقى العربية واقفة، الأبو وين؟ ما جايب خبر إلا من رحم الله. عشان كده يا جماعة الشباب الآن بيعانوا من مشاكل كثيرة. أول مشكلة من مشاكل الشباب ضياع الهدف. ما عنده هدف. انتوا عارفين في الدول المتقدمة الزول لو عمره 7 سنة عارف نفسه دار يبقى شنو. إذا دار يبقى لاعب كورة بيودوه ميدان الكورة، إذا دار يبقى بتاع حاسوب يمشي يبقى بتاع حاسوب. نحن هنا الواحد ممكن في الجامعة أو في الثانوي تقول له دار تبقى شنو؟ يقول لك أي حاجة. حالهم يقول جئت لا أعرف من أين ولكني أتيت ولقد أبصرت قدامي طريقا فمشيت لست أدري كيف جئت كيف أبصرت طريقي. يعني ذاته ماشي بس المهم ماشي أمور ماشى، لكن هدفه شنو في الحياة. والآن يا جماعة لو فتحنا قناة ناشونال جيوغرافي بنلقى إنه القناة دي فيها علم ثقيل. تلقى ناس متخصصين في عالم البحار. السمكة دي ماتت ليه؟ هسه في شغال بالسمكة هنا ناكلها بس طقة لكن ماتت ليه؟ الآن العالم برا يبحثوا، ونحن تلقى الشاب مننا تلقى قاعد جنب العمود. والله يا جماعة الآن مستويات الأولاد في المدارس والله ماشي لمنحدر خطير والمستويات مدنية. نحن عندنا في مدرسة طالبة جايبة في مادة من المواد العلمية 100 من 100، في طالب جايب 0. أسئلة الامتحان الفاتح يعني أنت تعبان وماشي وشنطة وما عارف الفطور، تلقى الأم شغالة والأبو مدور يديه حق التحلية. لكن يا جماعة في حاجة مهمة، أين أبوة النصح؟ أين أبوة التوجيه؟ دي مهمة. لازم أنت الولد ده تربيه على كتاب الله وعلى سنة النبي صلى الله عليه وسلم. من مشاكل الشباب وجود الفراغ. الشباب عندهم فراغ، والفراغ خطر، والله خطر على الزول الكبير. خليك من شاب
الآن الخطورة شاب شايل له موبايل حديث وعنده فراغ، ده عبارة عن قنبلة ممكن تنفجر في أي لحظة. الفراغ أنواع. أول نوع من أنواع الفراغ القلبي. شاب عنده فراغ قلبي، يعني القلب ده لا يعرف الله ولا يعرف جلال الله ولا يعرف عظمة الله. قال أبو هريرة: القلب ملك الأعضاء والجوارح جنوده ورعاياه، فإن طاب الملك طابت الجنود والرعايا، وإن خبث الملك خبثت الجنود والرعايا. الشاب لو عنده فراغ قلبي لا يعرف الله مشكلة. الآن في المدارس كثير من الطلاب يقول لك والله لقيت السندويتش ما في، يعني عادي، الشنطة ما في، الكتب ما في، الكراسات ما في، يسرق القلم بتاعه. ده شنو؟ هل الزول ده بيراقب الله جل وعلا؟ عشان كده يا جماعة الفراغ القلبي من الخطورة بمكان. ومن أنواع الفراغ النفسي. في شباب عندهم فراغ نفسي، ويا جماعة لازم ننتبه. النفس دي أمارة بشنو؟ أمارة بالسوء. النفس إن لم تشتغل بالحق اشتغلت بالباطل. أسع في شاب نفسه تقول له حفلة طوال يمشي. الحفلة دي حلال ولا حرام؟ هاي يا جماعة شباب ما أكون ساكتين ولا قد تمشي الحفلة. حرام ولا حلال؟ حرام. الحفلة حرام. طيب أنا ما دار أدي أدلة على من القرآن ولا من السنة، لكن بس دار أديكم. تخيلوا إمام الجامع في الزومة شايل عصايته ويبشر فيه نص الدارة. رأيكم شنو؟ ده يوم الخميس، ويوم الجمعة طلع المنبر قال لك إن الحمد لله نحمده ونستعينه. أنت حتقول شنو؟ يا زول بالنهار تسبحوا وبالليل شنو؟ وبالليل تضبحوا. يا زول والله الزول ده شوف عيني البارح أنا شايفه وين؟ شايفه في الحفل. يتخيل حريم منقبات دخل النص الدار يرقصين. دي ما غريبة؟ جاء رجل إلى ابن عباس رضي الله عنهما قال له: ماذا تقول في الغناء؟ قال: تقول في الغنى شنو؟ الله ابن عباس منطق عجيب. قال له: ترى إذا جيء به يوم القيامة أيكون في ميزان الحسنات أم في ميزان السيئات؟ يعني الغنى ده يكون يوم القيامة في ميزان الحسنات ولا في ميزان السيئات؟ قال الرجل: يكون في ميزان السيئات. الرجل جاوب براو قال له: ترى إذا جيء به يوم القيامة أيكون في الجنة أم في النار؟ قال الرجل: يكون في النار. قال له ابن عباس: ترى إذا جيء به يوم القيامة أيكون مع النبيين والصديقين والشهداء أم مع الفجار والفساق؟ قال الرجل: يكون مع الفجار والفساق. قال له ابن عباس رضي الله عنهما: اذهب فقد أفتيت نفسك. قال له: أنت براك شنو؟ أفتيت نفسك. فراغ نفسي. يقول لك الليلة ما في موضوع، نمشي وين؟ نمشي الحفلة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس. يعني شنو؟ قال لك في نعمتين ناس كثيرين خسرانين: الصحة والفراغ. الصحة نعمة والفراغ نعمة. الزول المغبون الخسران يوظف الصحة والفراغ في معصية الله، والزول المغبوط يوظف الصحة والفراغ في طاعة الله جل وعلا. أضرب لكم مثال بشاب اسمه، شوفوا النماذج،
اسمه الربيع بن خثيم، شاب عمره 30 سنة. دي سن العرس، عمره كم؟ 30. لكن ما شاء الله الإيمان بطارية إيمانية فل. في أصحاب سوء، ويا جماعة نعمل حسابنا، أصحاب السوء دائما يحبوا يكبروا شنو؟ كومن. قال عثمان رضي الله عنه: ودت الزانية لو زنت كل النساء. قال عثمان رضي الله عنه قال الزانية تتمنى شنو؟ كل النسوان يقعوا في الزنا. وديكم وحدة: ود أصحاب المخدرات أن كل الشباب يعملوا شنو؟ يشربون المخدرات. والله العظيم دائما الناس أصحاب السوء يحاولوا يكبروا كومن. الربيع بن خثيم ده شاب عمره 30 سنة، عمره 30. في جماعة فساق قالوا الربيع ده نفسده، نحن ما دايرين انه يمشي في الطريق المستقيم. جابوا له بنت غانية، ادوها مبلغ من المال، قالوا لا تمشي للربيع. قالت لهم المطلوب مني شنو؟ قالوا على قبلة من الربيع بن خثيم. بس دايرين الربيع ده شنو؟ يغبلي. المرة دي قالت لهم شنو؟ قالت لهم: ولكم علي أن يزني. والله مش قبلة، أنا أوقع لكم في شنو؟ في الزنا. أنتوا عارفين الدعم السريع جانا ليه؟ والله القصة دي سند عالي. واحد من ناس المخابرات قال في فض الاعتصام في مسجد الجامعة سمعوا صوت، لقوا بنت وولد على منبر رسول الله، في المنبر ليهم 15 يوم يعاقرون الزنا. انت قال الدعامة جو ساكت؟ دي واحدة بس. تخيل في المنبر، والله المصاحف خدتوها مخدات. لا حول ولا قوة إلا بالله. ولما جايين للمحاضرة أحد الإخوان قال واحد من الدعامة فكروا طلقة فوق، الجماعة قالوا له حسبي الله ونعم الوكيل، فك طلقة فوق قال لهم الله كتن لكم. شوف دي عقول. وبعد ده واحد يقول لك يا أخي ديل يقولوا شنو؟ يقولوا لا إله إلا الله. هي لا إله إلا الله دي خشم بيوت يا جماعة. ديل يقول لك، ديل يقولوا لا إله إلا الله وديل يقولوا لا إله إلا الله. لكن الناس لازم تعرف إنه الجيش عليه حق، وإنه الدعم السريع عليه شنو؟ عليه باطل. وبشركم وقل جاء الحق وزهق شنو؟ وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الشباب الربيع بن خثيم البنت دي لما مشت له عرضت مفاتنها، ما قالت له أنا بوقع لكم في الزنا. انتوا عارفين الربيع قال لها شنو؟ قال لها يا أمة الله. انت عارف في شاب يقول لك شنو؟ والله دي فرصة. في شاب يقول لك كده لا دي فرصة ضيعتها. لكن الربيع لأنه يراقب الله ولأنه الإيمان عالي قال لها يا أمة الله كيف بك إذا نزل ملك الموت الآن وقطع منك حبل الوتين، يا أمة الله ماذا تقولين لرب العالمين يوم القيامة؟ يوم صعب، يوم الفضايح ده. قال لها تقولي لرب العالمين شنو؟ انتوا عارفين المرة دي مش فاجرة، الكلام ده هزاه، ما كان منها إلا أن فرت منه عابدة تائبة إلى الله جل وعلا. الربيع بن خثيم قلب 180 درجة. انتوا عارفين الجماعة قالوا شنو؟ قالوا لقد أفسدها علينا الربيع. ديل الجماعة اللي هناك قبيلة الدارين شنو؟ قالوا الربيع شنو؟ الربيع خرب علينا، لقد أفسدها علينا الربيع. والله يا جماعة
أحد الدعاة إلى الله جل وعلا مشى الحج وساق له مجموعة كان معه مجموعة من النساء. الحريم لما رجع من الحج بقى ما بيسلمين. الجماعة قالوا والله فلان ده خرب لنا شنو؟ خرب لنا حريمنا. بالله ده ما قلبه ميت؟ انت عارف عن ترى شنو؟ قال واغض طرفي ان بدت لي جارتي حتى يواري جارتي شنو؟ مأواها. انا ما اقدر اخش في النقطه اللي بعدها وقت الاذان ان شاء الله. وهذه المجالس مجالس العلم مجالس مبروكه، والانسان يعني لو صلى فيها على رسول الله لكانت فائده، بس لو صليت على النبي دي شنو؟ دي فائده. من مشاكل الشباب عندهم فراغ عقلي. نتكلم عن المشكلة الثانية الفراغ، عندهم فراغ عقلي. هسه شوف العقول الآن اللي بتقدم، عقل يقول، واحد قال سلام على كفر يوحد بيننا وأهلا وسهلا بعده بجهنم. واحدة قالت حتى التوحيد ظلم المرأة. شوف العقول دي كيف يفكروا بعقولهم. قالت حتى التوحيد ظلم المرأة. قالوا لها ليه؟ قالت لأن الله قال لا إله إلا هو ولم يقل لا إله إلا هي. شوف العقول. عشان كده يا جماعة من مشاكل الشباب عنده فراغ. مشكلة من مشاكل الشباب صحبة السوء، دي مشكلة. دائما الزول يقعد مع الناس الأخيار. قال الله جل وعلا لسيدنا رسول الله واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي. دائما الزول يقعد مع الناس الكويسين. والله يا جماعة سبحان الله، الزول لو قعد مع الناس الأخيار طوالي تلقاه يمشي لقدام. أنت في الناس تغاس بالذي اخترت خليلا فاصحب الأخيار تعلو وتنل ذكرا جميلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا تصاحب إلا مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي. من مشاكل الشباب صحبة السوء، ده سبب للضياع. ومن مشاكل الشباب المخدرات، ودي منتشرة سبحان الله. يوزعوا المخدرات في اليوم الأول، الشاب يدوه المخدرات مجان. ليه؟ عشان تاني يوم ممكن أمه تطلع مشوار ولا أبوه يطلع مشوار، يجي ناس البيت يقولوا والله الشاشة لقيناها مسروقة، وممكن يكون السرق الشاشة منه الولد ذاته، لأنه ما لقى شنو؟ حق المخدرات. دي مشكلة من مشاكل الشباب. في عقبات تواجه الشباب، من العقبات الشهوات، ودي خطرة. عقبة الشهوات الآن كثير. والله يا جماعة التلفون الآن الشايلينه ده خطر جدا. والله خطر على رجل عنده 4 حريم. خليك من شنو؟ شاب ما مزوج. التلفون ده فيه الآن صور تعرض. يا أخي مرات تكتب شيخ محمد سيد تجيك صورة بنت، الشيخ صورة بنت. سبحان الله. شوف الناس دول عرفوا يخشوا المجتمع من وين؟ عرفوا يخشوا المجتمع من قبل المرأة. في اليهود عملوا مخطط، قالوا لو ده تهدم حضارة أمة استهدف 3 شخصيات أو 3 حاجات. الحاجة الأولى المرأة دي قالوا أصلا تقعد في البيت، تمشي وين؟ تطلع من بيتها. الإمام الشنقيطي عليه رحمة الله قال ما تقوم به المرأة في بيتها من كنس ونظافة يعادل
وظيفة الرجل خارج البيت. يعني الشغل البيت ده معناه وغرن شنو؟ في بيوتكن، معناه كده. يعني الشغل البيت ده ما هين. شوف الناس اللي استهدفوا المرأة وعرضوا المرأة، الصابونة فيها صورة مرأة، الشير صورة مرأة، الطالب الأيام دي ممتحن داير له حصص يلقى صورة مرأة. والله دي مشكلة، فتنة. طيب وفي فتن كمان تلاقوهم قدام في الجامعة بيتكلم مع الطلبة في المدرسة. قلت لهم والله ده أقول لكم حاجة، قول عملت لك علاقة مع واحد، طبعا دي برضو مشكلة. العلاقات حلال ولا حرام؟ الشباب سورة لابس طاقية هاي يا جماعة حرام أكد. بس الناس يقول لك هتتكلم، هو الأغلبية. في واحد يقول لك خاطبة. سؤال يا جماعة، زول لو خاطب ممكن يتكلم في التلفون؟ يجوز له؟ ما يجوز له. واحد قلت له والله يا أخي نحن قرينا جامعة مختلطة زمان. قلت له والله الناس اللي كانوا عاملين علاقات زي دي، العلاقات دي كلها راح الساكن. البت يعرسوها وانت شنو بلغة الشباب يدوك شنو شاكوش. والشغل ده يروح ساكت. انت عارف الطالب قال لي شنو؟ قال لي يا استاذ انت جربت الموضوع ده ولا شنو؟ فشوفوا الشباب ديل والله مشاكلهم كثيرة الآن. من العقبات عقبة الشهوات. مشكلة الشاب قدامه شهوات ثقيلة والعرس ماله سهل والله صعب. دي مشكلة. نحن يا جماعة معلش يجي المازون يقول لك شنو؟ سهلوا الزواج. تجي مناسبة زواج في الزومة الناس يقولوا سهلوا الزواج، لكن نطلع من الجامع الكلام ده شنو؟ نظري. ممكن الإمام يقول لك إن يكونوا فقراء ممكن تمشي له ما عندك حاجة، مرته تدق جرس. دي مشكلة. عشان كده يا جماعة نحن لازم ننزل القرآن ده لواقعنا. دي حاجة مهمة. يعني القرآن ما نقرأ بس، لابد أن نعمل بالقرآن. يقول أبو الدرداء رضي الله عنه أخشى أن تأتي الآية الآمرة يوم القيامة وتقول هل ائتمرت، وأخشى أن تأتي الآية الزاجرة يوم القيامة وتقول هل ازدجرت. وكان يقول وأعوذ بالله من علم لا ينفع. وأنا دار أحكي قصة رجل دار أولياء الأمور يستفيدوا منها وداير الشباب يستفيدوا منها في حل لمشكلة الشهوات دي. شهوات دي حلها شنو يا جماعة؟ حلها يا الصيام يا شنو؟ يا الزواج. ده حل المشكلة دي. يعني لو تحلها بطريقة ثانية ما بتقدر. يا الشاب ده يصوم يا تعرس له. انت عارف واحد اسمه سعيد ابن المسيب. سعيد ده عجيب. أنا داير أولياء الأمور ينتبهوا. أنا كنت في اليمن مع الوالد عليه رحمة الله، الكلام ده سنة 95. والله ما حصل في اليمن شفنا لنا ولد شاغل له بنت ما لقاني. عارفين ليه؟ لأنه الولد من سنة 7 أهله شنو؟ يعرسون وقاعد معاهم في البيت والأمور ماشي. أنا كنت في سنة 7 قاعد جنبي ولد متزوج في سنة 7 والله العظيم يا زول. أسي هنا تقول دار عرس عمرك 35 يقول لك عملت شنو؟ دي ذاتها مشكلة. ده خطأ يا جماعة. سعيد بن المسيب ده بنته يتقدم لها ولد أمير المؤمنين، الله يجعل شكار خلاص.
السعي تخيل في الزومة جاك ود المحافظ بس حق مروي، الناس هنا يوقفوا ولا ما يوقفوا؟ والله الحديد ده يقف يا زول الحريم يقول انت شنو؟ أريته داع عريس شنو؟ داع عريس السرور، مش هو كده؟ طوالي موافقين. عنده شنو؟ عنده عربات يصلي، ده ما موضوع. عقيدته كيف؟ لا أدينا. أنت عارف سعيد بن المسيب، أنا القصة ما أقدر أقولها ساكت، دار الناس يستفيدوا منها، ما يبقى نظري ساكت. اتقدم ولد أمير المؤمنين، أنت عارف سعيد رفض؟ والله سبحان الله. اتقدم له منه رجل فقير اسمه كثير ابن أبي وداع، ده كان بيقعد مع سعيد في المجلس حقه يحضر معاه حلقة العلم. شوفوا يا جماعة التقييم للناس كيف. أسئلة قاعد نقيم كده؟ زول يقول لك الكاش يقلل، خليه يقلل النقاش. قام سعيد بن المسيب قال لكثير، كثير اختفى من الدرس بقى ما بيحضر. سأله قال له أنت وين؟ قال له لقد ماتت زوجتي. قال والله المرأة ماتت. قام سعيد قال له هل تزوجت غيرها؟ زوجت غيره؟ قال له لا. قال له ومن يزوجني وأنا صاحب الدرهم أو الدرهمين؟ يعني أنا دول مسكين، هل بيديني منه؟ قال سعيد بن المسيب أنا أزوجك. الله أكبر. قال له مش العرس؟ شوف المرء يعني الرجل ده متزوج ولا متزوج؟ ما قال ده والله راجل المرأة ما بينفع معانا. لا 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 لا. تعرفين من أسباب الفساد تأخر الولد والبنت عن سن الزواج. والله العظيم نحن مسؤولين بعدين من الكلام ده، والله العظيم مسؤولية كبيرة. قال له أنا بزوجك. سعيد بن المسيب في نفس المجلس قام وحمد الله وأثنى عليه وصلى على رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال قد زوجتكها. قال له اديتك تب. الله يسعد. عجيب. كثير قال رجعت البيت محتار ذاته، يتسلف من منه؟ قال وقد كنت صائما لله جل وعلا. يا سلام. قال كنت صائم. قال رجعت البيت دايرين دار افطر، الاكل شنو؟ زيت وعيش ناشف. قال الباب دق. قال الباب لما دق قلت من؟ قال سعيد. قال قعدت افكر سعيد سعيد سعيد، يا الله سعيد ده منه؟ قال اي زول اسمه سعيد فكرت فيه، ده سعيد نسيبه. قال الا سعيد بن المسيب ما جاء في بالي ذاته. قال لما فتح الباب يا سلام لقى منه؟ لقى سعيد بن المسيب وجاب البيت معه. بالله شو العرس ده كيف؟ بس هنا يا زول المرأة تكتب لك ورقة يا زول والله واحد في كريمة قال لي كتبت لي ورقة، قال لي قلت لا شوف اللي بيجيك، وطوالي شاف له حتة ثانية. يجيبوا لك من وين؟ إذا كان المروحة الواحدة ب 100,000 يجيبوا لك من وين؟ انتوا عارفين؟ والله دي مشكلة الآن لازم نحلها ونحن مسؤولين. وللأسف الشديد في واحد يمشي مع إمام الجامع بعد الصلاة، الإمام يتكلم عن تبسيط الزواج، يقول له يا أخي أنا داير بنتك، زي كأنه الإمام قال له والله كنت قاعد أهزر. أنت ما تقول كلام ساكن. طوالي قال له سعيد، قال له خشيت أن تبيت الليل أعزبا. قال له والله أنا خفت عليك من الفتنة، قلت الليلة أصلا ما تبيت عزابي. البيت خجلانة دخلها جوا البيت. أنت عارف كثير مشى دس الأكل عشان البيت ما شنو. أنت عارف حكيت القصة دي يا شاب؟ قال لي والله دي حاجة صعبة خلاص. طبعا لسه الناس في نعم، الثلاجة مليانة والحاجات. البيت طوالي دخلت. كثير
قالت لولدها وجهي من وجهك حرام. قالت له ما تخش عليها إلا نجي ونزينا ليه. ما شاء الله لقاها رجل امرأة شنو عالمة بكتاب الله جل وعلا. دي مشكلة الآن يا جماعة، لازم نحن شنو نحل الشهوات دي. نحلها بشنو؟ بالزواج وبتبسيط الزواج. وأنا قاعد استغرب زول عنده بيت هاك الله ماسكها لشنو؟ الآن يا جماعة أنتم ما عارفين المصيبة ايه. والله في رجال مزدوجين يتكلموا مع حريم مزوجات. معلش ده واقع، لكن يوم القيامة أنت موزون. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه شنو مسؤولا. من مشاكل الشباب الشبهات مشكلة. طيب الشبهات دي بيجيبوها منو؟ الملحدين والناس اللي ما ماشيين على الكتاب والسنة. طيب حل الشبهات شنو؟ مجالس العلم. يعني في ناس يفكروا يقول لك كيف تقول الله في السماء؟ هل السماء تشيل الله؟ في ناس يفكروا كده. انت ما بتفكر بعقلك. عندك نص تحترم تقدم النص ولا تقدم العقل؟ تقدم النص. أأمنتم من في السماء. خلاص. إذن أي شبهة دي ما بتلقى إجابتها إلا عند العالم. عشان كده العلماء دي المهمين. شفتها؟ أي دولة، الكلام ده قاله ابن القيم، أي دولة الرئيس ونائب الرئيس والناس اللي قاعدين في الدولة المسؤولين ما يرجعوا للعلماء الربانيين، الدولة دي ما بتقوم لها قائمة. حاجة مهمة. الناس لازم شنو؟ يرجعوا للعلماء. قال الشاعر إن الأكابر يحكمون على الورى وعلى الأكابر يحكم العلماء. الأكابر منه؟ الحكام. إن الأكابر يحكمون على الورى، يحكم على الحكام. الحكام يحكم علينا نحن. وعلى الأكابر يحكم منه؟ العلماء. عشان كده ربنا جل وعلا قال يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين شنو؟ والذين أوتوا العلم درجات. من عقبات الشباب غياب الغدوة. الغدوة دي يا جماعة والله ما حاجة هينة. أنا قبل في كريمة في الفرن واقف، جات بنت صغيرة لابسة توبة ومنقبة. يعني التوب ذاته شنو؟ متبلمة كده. قلت لها ما شاء الله لابسة توبك ومتبلمة. بتاع الفرن قال لي الزولة دي شكلها عندها غدوة في البيت. والله ده بتاع الفرن. قال لي يكون يا أمها يا خالتها يا عمتها. ولا هو معاي انتم؟ يعني الشغله دي ما جابتها ساكت. في ابو يقول لي يا ولده عليك الله امشي بلي صعود من الدكان، وتلقى ابو معلش ماسك السيجاره ويسجل قدام شنو؟ قدام ولده. مشى الطاووس يوما باغتيال فقلد مشيته بنوه. قال على ما تختالون؟ قالوا لقد بدأت ونحن مقلدوه. يشب ناشئ الفتيان منا على ما كان قد عوده أبوه. والله العظيم أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون؟ يعني أنت ما ممكن شنو تأمر ولدك أنت قدامك. والقصة المعروفة اللي بيحكوها، واحد دق الباب، الولد مشى برا فتح الباب. الراجل قال له ابوك وينه؟ قال له ابوي قال لك انا ما في. طبص ولا ما طبص؟ قال له ابوي قال لك انا ما في. معناه الابو وين؟ الابو قاعد جوا. اذا الشباب الان من العقبات غياب الغدوة. الآن الغدوة عند الشباب شنو؟ فنان
ممثل ممثلة. يا جماعة حذر الشباب من حاجة خطيرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب، المرء مع من أحب. الصحابة لما سمعوا الحديث ده فرحوا، قالوا إنا نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، نسأل الله أن يحشرنا معه. اللي بيحب ناس الخرشة يوم القيامة مع ناس الخرشة، واللي بيحب ناس البنغو يوم القيامة مع ناس البنغو، واللي بيحب الفنانين يوم القيامة يحشروا مع الفنانين، واللي بيحب العلماء يا سلام يحشر يوم القيامة في زمرة العلماء. العلماء دي يا جماعة حبهم والله العظيم، ناس ما هينين، أصله ما هينين. نحن الآن عرفنا قيمة العلماء 200 لما الناس رافعين يدينهم تسقط شنو؟ تسقط بس هاي دي سقطت. شوف الحاصل شنو؟ العالم ده ما قال لك ما تطلع وما جاب الكلام ده من راسه، لأنه ده منهج. قالوا منه لو قالوا عمر البشير عندنا رأي، لو قالوا برهان عندنا رأي، لكن الكلام ده قالوا سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عشان كده العلماء ديل ما هينين. أي بلد فيها علماء وفيها دروس وفيها محاضرات الخير ينزل فيها والفساد يقل فيها والله العظيم. وأي بلد ما فيها أمر بالمعروف وما فيها نهي عن المنكر يتوقع أي شيء، أي شيء يتوقع، بنغو، خرشة، مخدرات، زنا، ربا. ممكن تلقى زول مطلق مرته وقاعد معاها بالحرام. ليه؟ لأنه ما في علماء. عشان كده العلماء دي المهمين. من مشاكل الشباب غياب القدوة. القدوة بقت شنو؟ فنان، ممثل، ممثلة كده. طيب، من العقبات البيئة المحيطة. في زول يقول لك والله يا أخي المجتمع ده كله ما شايف لي زول كويس. لا يا جماعة، أبشر الشباب أي مجتمع لا يخلو من إخوان يذكرونك بالله. أي حتة بتلقى فيها ناس سنة، وأي حتة بتلقى فيها ناس موحدين، وأي حتة بتلقى ناس مما تعين لهم تتذكر الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم خير عباد الله الذين إذا رؤوا ذكر الله. يعني في ذول مما تعين تذكر الله، وفي ذول مما تعين تذكر الشمارات والأخبار حقت الحلة. خير عباد الله الذين إذا رؤوا ذكر الله، وشر عباد الله المشاؤون بالنميمة المفرقون بين الأحبة الباغون للبراء العين. طيب، أسباب ضياع الشباب. والله يا جماعة الداير يعرف قيمة كلامي ده يجي المدرسة بس، سجل زيارة لأقرب مدرسة، مدرسة ثانوية، شوف المستوى كيف، شوف الألفاظ كيف. أنا مرة في كريمة حايل لقيت لي شاب الشيء صغير، شابك ليتان عليك بطلان. قلت تطلق من يسول. ده لو انت وريته من حلف بغير الله فقد أشرك، ما بيقول كده. داخل حصة في حتة، قبل ما أخش الحصة لقيت ولد مدينه سماعة سبيكر وفلاش. الفلاش بدخل فيه شنو؟ والله غنى صاغر، مشغله جنب الباب، وناس البيت جوا. وفي ناس كمان تلقى الأم قاعدة وتلقى الأبو قاعد، يحضروا الاثنين في فيلم. والولاد قاعدين. ده شنو ده؟ هنا في خلل. عشان كده يا جماعة من أسباب ضياع الشباب أول سبب وأهم سبب الأسرة. ده السبب الأول لضياع الشباب. رأيكم شنو لو أبو جا داخل على مرته قال لها
هذه استقالتي من وظيفة التربية. المرأة تقول له شنو؟ شنو يا راجل؟ كيف تستغل وظيفة التربية؟ طيب المرأة جات داخلة على الراجل قالت له شنو؟ هذه استقالتي من وظيفة التربية. برضو الراجل حيقول لا يا مرأة ده كلام شنو؟ هسه الشيء ده ما حاصل؟ في ولا ما في؟ الآن في استقالة جماعية، والله استقالة جماعية من وظيفة التربية. نادر من أبو ينادي ولده يقول له يا ولدي أنا دايرك تبقى عالم. نادر من أبو ينادي ولده يقول له يا ولدي أمشي أحفظ القرآن. نادر من أبو ينادي ولده يقول له يا ولدي أنا دايرك تخدم أمة النبي صلى الله عليه وسلم، ودايرك تحشر في زمرة العلماء. ونادر من أبو ينادي ولده يقول له يا أخي من غشنا ليس منا. هسه جاي امتحانات الشهادة، والله في طلاب يخشوا مش المصحف يقطعوا كده بالمقص ويخشوا بجوه الحمام. شيخ محمد الكلام ده فيه ولا ما فيه؟ ولا برا الشبكة؟ راجل صورة النور دي شفتها جوه الحمام يقرأ. رايك شنو؟ ده بيتوقع يبقى رئيس البلد؟ انت عارف عندنا طالب كده الناس شايفينه سلوكه كعب، قام بتاع الرياضيات قال لي ده ممكن يبقى مواطن صالح. طبعا هنا الكلام ده غلط. ممكن يبقى مواطن صالح ليه؟ إن أحدكم ليعمل الزمان الطويل بعمل أهل الجنة فيما يبدو للناس فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها، وإن أحدكم ليعمل الزمان الطويل بعمل أهل النار فيما يبدو للناس فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. وأحكي قصة للشباب نستفيد منها. شاب ما من كبيرة إلا وفعلها، أي حاجة كعب سواها. يعني بلغتنا كده السبع وشنو؟ زمته سوا. ناس البيت لما عاينوا له كده قالوا نزوجه، شفتوا العلاج؟ قالوا نزوجه لعل الله جل وعلا أن يهديه. قالوا نعرس له يمكن ربنا شنو؟ يهديه. فعلا باختصار زوجوه ببنت على خلق ودين. خلق ودين. الله جل وعلا رزقه منها بنت. الزول ده بعد الحلال الطيب ما من يوم يمر عليه إلا ويسهب ويبحث عن الزنا. يوم جا راجع البيت لقى مرته نايمة والبيت نايم. خش غرفته الخاصة بقى يشاهد في أفلام. والآن دي يا جماعة خطورة سبب ضياع الشباب الموبايل. 2 العلاقات العاطفية. 3 الشلة أو الصحبة الفاشلة. 3 حاجات ضيعت مستويات الأولاد. تلفون، شفت تلفون فيه بيانات الهاتف، ده خطر جدا والله. الراجل دخل بدأ يشاهد، بنته صحت من النوم. البنت قالت يا أبتي أتريد أن تدخلنا جميعا النار معك؟ لما شافت الحاجات دي قالت يا أبوي أنت تدخلنا النار معك؟ الكلام اللي قالته البنت ده الله جل وعلا جعله له سبب هداية. طوالي قام اغتسل والصباح مشى صلى الصبح. الإمام قرأ قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. شوفوا الترتيب الرباني ده. الإمام قرأ الآيات دي. الزول ده مشى الشغل طبعا ما مساهل، مشى تعبان. رئيسه في العمل قال له يا أخي مالك؟ قال له والله يا أخي أنا الحاصل لي كده. وراه القصة. قال له الليلة اديتك إجازة، الليلة تمشي ترتاح. لما رجع البيت سمع بكاء شديدا. لقى
الناس يبكوا. البيك الحاصل شنو؟ قالوا إن ابنتك قد ماتت. البيت القبيل قالوا إن ابنتك قد ماتت. هنا الشباب يستفيدوا فايدة. في زول يقول لك عيش شنو؟ عيش شنو؟ شبابك. أي زول يقول لك عيش شبابك، طوال يقول له تعال جيب ورقة وقلم، مش يجيب الورقة والقلم، قل له أكتب لي عقدي مع ملك الموت إنه يخليني لغاية ما أكبر ويتزوج وعيش شبابي. يقدر يكتبه؟ ما يقدر. ليه؟ لأن الله قال وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس شنو؟ من أطال الأمل أساء العمل. يا جماعة لو في ذول قالوا له الساعة 10 الليلة ملك الموت شنو؟ حيجي يمشي حفلة. والله لو جابوا أكبر فنان أنت عارف ممكن تلاقيه يقول لك وعليكم السلام ورحمة الله، استغفر الله استغفر الله استغفر الله، لا إله إلا الله لا إله إلا الله. ليه؟ لأنه ملك الموت الساعة 10 شنو؟ جاي. لكن نحن خدين آمال طويلة عريضة، عشان كده دي المشكلة ذاتها. قال العلماء سوف جند من جنود إبليس. سوف دي الطالب في المدرسة سوف أقرأ إن شاء الله بكرة أقرأ. يمر يوم ويمر يوم. العالقين دي دفعة 23 زمان يقولوا يا أخي ما في امتحانات وما بعرف شنو ما صح. قلت لهم يا جماعة أقروا يا ناس، الامتحانات دي بتجي. يا زول والله قالوا الامتحانات دي، قاموا بعد شوية عملوا شنو؟ أعلنوا امتحانات الشهادة. بعد شوية عملوا شنو تاني؟ جابوا الجدول. وفي ناس لا مصدقين، في ناس حيصدقوا 200 لما يمسك ورقة الامتحان ويبدأ شنو؟ يبدأ يشتغل. عشان كده يا جماعة الإنسان ما يسوف. في زول يقول لك سوف أبر الوالد، سوف أبر الوالدة، إن شاء الله الحفلات دي أنا بخليها، بس آخر حفلة دي ما في ضمان يا جماعة، ما في ضمان. من أسباب ضياع الشباب الحكومة. سبب من أسباب ضياع الشباب الحكومة مفترض توظف حاجات وتحل مشاكل شنو؟ الشباب. لكن سؤال، أكثر شيء الأسرة ولا الحكومة؟ أكثر شيء الأسرة. أنا غاية أكثر شيء ألوم الأسرة. ليه؟ قال ابن القيم وأكثر فساد الأبناء. ده ابن القيم رجل علامة، قال وأكثر فساد الأبناء إنما هو ناتج من فساد الآباء. الشغل اللي شايفينه برا ده جاي من وين ده؟ أكثر فساد الأبناء إنما هو ناتج من فساد شنو؟ من فساد الآباء. من أسباب ضياع الشباب أئمة المساجد. مشكلة، تلقى الإمام يتكلم خطبته في وادي ومشاكل الشباب في وادي، ومرات ما في يعني لقاء أو لقاءات ما بين الإمام وبين شنو؟ أنت عارف لو أنت إمام في الزومة هنا ممكن تجيب لك فيخ كورة عديد، أنت تجيبهم تديهم كورة يلعبوا كورة وتديهم توحيد. أول وصية لغمان قال لولده قال له جيب العيش من الطابونة؟ لا. أمشي السوق؟ لا. يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. أي بلد فيها خير وما فيها فساد أعلم إنه في توحيد، والله العظيم. يعني السعودية دي مش فيها الخير؟ ما تيجي تقول لي ما بعرف فكت، ده كلام ساكت. فكت فين يا زول؟ والله الشارع تقارن الشوارع في الخرطوم بالشوارع في السعودية. خليك من السعودية، الشارع المصري منضبط أكثر من الشارع السوداني. الناس المشي مصر أنا كنت فاهم العكس. طبعا الناس يحضروا المسلسلات ويقول لك شنو شايفين إنه شنو إنه المصريين ديل لا الشارع المصري منضبط أكثر من الشارع السوداني. والشارع السعودي
منضبط أكثر من الشعب. والله أنا زمان الخرطوم دي لما نخشها كنت سبحان الله بتوقع إنه تجي حرب في البلد دي. عارفين ليه؟ يا أخي تلقى عمتك عجوزة تلقى فك شعرها وماشي، والله العظيم حبوبة يا أخي دي لها 60 سنة 60 سنة قرب تصل لله، فكالة طرحة ده شنو ده؟ تلقى واحدة مجبصة لابسة لبس محزن، ده شنو؟ والله يا جماعة حاجات، والله الشيء جانا ده حاجة بسيطة من الشيء اللي احنا سويناه. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن شنو؟ ويعفو عن كثير. يعني ربنا عفى عن حاجات كثيرة. أئمة المساجد سبب من أسباب ضياع الشباب. تقعد معاهم تشوف مشاكلهم. شوف النبي صلى الله عليه وسلم جليبيب شاب، شوف النبي صلى الله عليه وسلم ما قال له يا جليبيب السوق خبره شنو؟ الدولار كيف؟ ما له مال الدولار هو، بس انت لقاك شاب تقول له الدولار ممكن تسأله. النبي صلى الله عليه وسلم قال لجليبيب ألا تتزوج يا جليبيب؟ شوفوا السؤال في حلو. ما ده شاب يفكر في شنو يعني؟ هسه الشباب تفكر في شنو؟ الزواج. شغال وين؟ طالب. هذا اللي زول شغال. انت شغال؟ زول شغال. انت شغال ولا طالب؟ هو طالب معلش، هم طلاب لكن برضه يفكروا لو لقوا لهم فرقه والله الليله يعرس. انتوا عارفين انا اللي واجعني شنو؟ والله بجد تلقى رجل عنده 5 بنات او 6 وماسكين كده ما قدر يفك. ليش شنو؟ يا اخي جاك زول حمامة مسجد طوال الدين كده. انت يقولوا البنت هم ولو كانت منه مريم بنت عمران. هم ولا ما هم؟ هم ومسؤولية. انت لو عندك بنتك تقرا في الجامعة ولو عندك ولد يقرا في الجامعة فرق. البنت تقول لك رسل القروش ان شاء الله تبيع لك غنمايه ولا شنو؟ لازم ترسل لها. لكن الولد ماله ممكن يتصرف، ممكن تأخره شوي، لكن البيت ما في طريقة وصريفه كثير. يعني الناس قاعدة أنا ذاتي محتاج منو قال لي ولد أنا دار أختم لك بنتي، بعد يقول لي عفو سواها عمر بن الخطاب ولا ما سواها؟ شيخ محمد كرار كلامي ده هو ولا شيخ محمد؟ عمر مش عمر بن الخطاب رضي الله عنه مشى خطب لبنته. بس هنا عندنا راي في حاجات كثير انا غايته ما اعرف، شايف مشاكلنا دي كلها. البلد دي الحمد لله التوحيد فل، ما عندنا الحمد لله احتقاد. يعني كثير من الشباب تلقاه مخنفس شعره، عامل له سلسل، لابس بنطلون كوبايه، الحمد لله ما عنده عقيده في ضريح، ولا عنده عقيده في حجاب، ولا عنده عقيده في الصالحين ينفع ويضر. صح، تلقى المشاكل كلها يا مخدرات يا حريم ولا برا الشبكه. والله دي المشاكل الحاصله الان، كريمه الزومه اي حته الحمد لله. وده سبب خلى انه البلد دي الدعم السريع ما يجوها. الدعم السريع ما جا كريمه ما جا الزومه ليه؟ عارفين؟ لانه الحمد لله في توحيد. الدليل الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم بشرك أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. وأنا الكلام ده قلته من على المنبر والحمد لله. ولا دعامي ما جاء البلد دي، وإن شاء الله ولا دعامي يجي البلد دي. ليه؟ لأنه الناس موحدة. مشكلتنا شهوات أكثر شيء.
مشاكل الشباب والله تلقاهم في المقابر دي والله واقفين وقفة ما شاء الله، تلقاهم في المناسبة واقفين وقفة ما شاء الله، تلقاهم مخنفي الشعر قدر ده، لكن بعد ده شنو؟ والله يقف معك وقفة رجال، عنده مشكلة واحدة، مشكلته شنو؟ داير له حكومة، بس حكومة ما حكومة، شو بعيد انت؟ حكومة يعني شنو؟ داير له من؟ ادوه بس الرسول انتهى الموضوع. لكن يا زول الناس هنا صعبين شديد، معلش ناس مصعبين الحكاية. كريمة هناك دكتور وما بعرف دايرين شنو، يا زول البيت عاملين لها عزومة وحفلة، وفي ناس لا استع بعد الحرب يعملوا حفلة. يا أخي حفلة شنو؟ وفي ناس لا يوم الليلة مسلسل، عليك الله زول يحضر له مسلسل تستفيد شنو؟ أنا دار أعرف، أنا قاعد أقول للشفع توم وجيري زاكين بعض لهم كم سنة؟ شاب زول اللابس فانيلا ده، تعرف توم وجيري زاكين بعض لهم كم سنة؟ انت عارف نحن من زمن نحن شفع، توم زاكي منه، جيري وجيري منه، زاكي منه، وغاشينهم يقول لك قناة شباب منه المستقبل. اما الناس الكبار في ناس مغشوشين برضه، تلقى بطل هندي جاري وين؟ من فوق راس البيت جاري وجاري والطيارة جاري وراه، معقولة؟ والبطل جاري والطيارة جاري وراه، يعني الطيارة غالبا تحصل منه البطل، فجأة البطل ينط من العمارة يجي واقع وين؟ في الواطة. أنا قلت للطلبة قبل بس كده الطالبين راس البيت العمارة خلوها كلام يا جماعة. وفي ناس والله يبكوا في الحلقة الأخيرة، يا جماعة ده كله على الموضوع والله العظيم. الحلقة الأخيرة من المسلسل تلقى زول يبكي. أنا بقول للشباب إنه الزول سوق عجلة رياض، عوم في البحر رياض، جوك رياض، حش القش خدمت ناس البيت، لكن ألعب بينجي ماله. مرة خشيت نادي في كريمة، نادي الشباب، مركز الشباب، خشيت وسبحان الله لقيته يلعبوا في البنجي، مسكت المضرب طبعا عاينوا لي 6-6 قالوا الزول ده يلعب بنجي. المهم مسكت المضرب، انا ما داير ارسل لهم رساله، مسكت المضرب وقمت شنو؟ جاتني الكوره جلبت لك الزول اللي معاي. الزول يسوي ايه؟ الصلاه لما العشاء اذن خدتين المضرب مشينا شنو؟ صلينا العشاء، لكن ضمنه تستفيد منها شنو؟ كشتينا تستفيد منها شنو؟ لكن البنج ده بيتحرك طايره، في حركه، مش العقل السليم في شنو؟ في الجسم السليم. لكن الكوره بنقول العبها بضوابط، يعني ما في زول يجي لابس ريده، تكون لابس لباس تحت شنو؟ الرب. حسيت الناس الكوره ذاتهم يسبوا الدين ويسبوا العقيده، ديل هوي ديل ما ناس تلعب شنو؟ معاهم. لانه يا جماعه سبحان الله الشيء ده ما ايمانهم. مرات انت تلقى ناس يسبوا الدين، ممكن اليوم الاول تقول اعوذ بالله، بعد شويه تلقى الزول ذاته شنو؟ وذاته بيجي يسب الدين. ليه؟ لانه شنو يا جماعه؟ الصحبه، العرب بتقول الصاحب ساحب، بجد والله الصاحب ساحب. تقعد مع ناس تمام، ناس قراي حتقرا، تقعد مع ناس سيئين حتبقى سيء. والان كثير من الاسر بتيجي تقول لك والله الولد ده في سنه ثامنه، يا زول والله امانه ما بيجوا ناس يقول لك الولد ده في سنه ثامنه ما شاء الله كم ممتاز، لكن طقوه عين وما طقوه عين، ما طقوه عين. لكن المشكله وين؟ تسال عندك تلفون يقول لك ايوه، عندك بيانات هاتف ايوه، عندك شله ايوه. في واحده قالت لي الولد يجيه واحد يقعدوا في الركن نق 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 يتكلموا في شنو؟ قالت لي قلت لها يقولوا شنو؟ وقالت لي الولد ده ما كان كده، المستوى قل طوالي اعرف انه في شنو؟ يا في ناس ما ياهم يا التلفون يا عنده علاقات. وسؤال اللي بيرضى اخته اختم. انا اي شاب هناك في المدرسه
بقول له اللي بيرضى أخته يعملوا معاه علاقة منه. سؤال لشباب الزوم، في زول يرضى؟ طيب هي الونسة ذاتها حلال ولا حرام بالليل مع البنت؟ لو حلال الزول بيتكلم جنب ناس البيت، يعني جنب امك وابوك، الو قلت ليش شنو؟ تكلم جنبهم، لو الراجل يتكلم جنبهم. لكن الزول تلقى شنو؟ مشى بعيد. في ناس حامد، البيت اسمها حميده زي ما قال الشيخ محمد السيد عليه رحمه الله، قال البيت اسمها شنو؟ حميده. يسمى منه؟ يجيك حامد يتصل بك مشكله. عشان كده كمان قلت لكم الحل للمشاكل حقتنا الحاصله دي، الشباب ده يعرسوا لهم، والزول لو داير واحده دي، ولو داير الثانيه دي، ولو داير الثالثه دي، ولو داير الرابعه دي. ليه؟ لانه الكلام ده قالوا منه؟ قالوا الله ولا شنو؟ انت قايل الله قالوا ساكت؟ ما ساكت. ده من حكيم خبير. لما نقول لك حكيم معناه بيخد الحاجه في محلها، ما ساكت. عشان كده يا جماعه نحن البعد عن الله والبعد عن منهج الله دخلنا في شنو؟ دخلنا في حاجات زي دي. عشان كده الناس يرجعوا للبيوت. ومعليش ذكرت حاجه اخيره، اختم بورقه عمل، ورقه عمل للشباب. انا شاب ودار ابقى كويس ودار ابقى زول ممتاز ومعاي شلمايها، اعمل شنو؟ اولا اول سبب مجالسه العلماء. نقول لك يا شاب اقعد مع العلماء طوال، تلقى لك درس في اي حته، امشي اقعد، دروس دي مهم. 2 المحافظه على الصلاه، ان الصلاه ما له تنهى عن الفحشاء شنو؟ والمنكر. اي زول عنده سلوك ما ياهو اقول لك صلي صح، دار تخلي الحفله صلي صح. لانه يا جماعه ان دي من المؤكدات القويه في لغه العرب، ان الصلاه تنهى عن الفحشاء والمنكر. طيب الصلاه لو ما نهت معناه شنو؟ معناه الصلاه فيها شنو يا جماعه؟ فيها خلل ما ياها. وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.